كيمكنلوش يعالج بوحدو، لابد عنده واحد اطباء اخرين اللي ولا بد خصو التشخيص ديالهم. الدور ديالنا والعلاقه ديالنا مع اطباء الاسنان هو دور تكميلي، حنا كنكملوا واحد العمل كيقوم به طبيب الاسنان. ما بقاش عندنا علاش نديبلاصاو الكابيني ونوصلوا هذه، دونك هاد التقنيات هادو جديده راه مكنونا من واحد لا ريفوليسيون. المريض كيجي عندك راه كاين واحد لو سويفي ميديكال اللي خصك ديرو، اللي هو قبل ما تشرع تحط فيه يديك. مراكز طب الاسنان ولا مركز طب الاسنان بصفه عامه تيكون فيه ولا بد خصو يكون طبيب اسنان دبلومي، يعني بالدبلوم ديالو كطبيب الاسنان من الجامعه، تيكون مرخص وتيكون عنده اون اوتوريزاسيون من هيئه الاطباء، تيكون واحد النيميرو دوردر داكور انسكري في لو طابلو دوردر افيك اون اوتوريزاسيون اللي كتكون ديال على حسب يعني الموقع اللي غادي يحل فيه، فهمتيني. هادو هما الشروط بعدا القانونيه باش افتتاح هذاك المركز. من بعد ملي كان يسالي داك الشروط القانونيه والاداريه وما عدا ذلك، داك الساعه كيكونوا حوايج اخرين. هذاك المركز ديال طب الاسنان فيه بزاف ديال الاقسام. اهم حاجه عند طبيب الاسنان وعند اي طبيب بصفه عامه هو التعقيم. التعقيم عنده واحد القواعد اللي هي مهمه، كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا عندنا واحد اون سيري، يعني واحد البروتوكول كنتبعوه، فهمتيني كنتبعوه. كاين المرحله الاولى اللي هي مرحله التنظيف، كيف ما كتشوفوا معايا تنظيف بلو ديزانفيكتون. هذا لو ديزانفيكتون كيكون ضد جميع الجراثيم وجميع الامراض المعديه اللي هي السيدا، ليباتيت ا بي سي، جميع البكتيريات كنديروهم فيهم، كتحيد جميع الا كان دم، الا كان شي جراثيم، كانت اي حاجه كنحيدو، كنخشيو في لو فراك كيبقى فيه واحد 30 دقيقه حتى ل 45 دقيقه كيبقى في هذا السائل ديزانفيكتون. الوغ مي كيبقى فيه كيتزول، كيتنظف عاوتاني بالماء وكيخلي واحد المده ديال باش يشرب ينشف، المده ديال 15 مينوت حتى 20 مينوت سي اون بو. الا قدينا حتى اكثر حتى 30 دقيقه كان احسن. علاش؟ باش ايفيتيو شنو هي كنسميوها لا غوي، الصدى، فهمتي؟ حيت الصدى اي حاجه ماتيريال واخا يكون اينوكس، انا بحكم تجربه تنقولها للجميع لان راه حنا كلنا في نفس كنعرفوا شنو هما هذا. بوغ ايفيتي خاصنا نخليو يعني الماتيريال ولي انسترومون ينشفوا مزيان. ملي كينشف مزيان كنعاود نشفهم وكنطلقوا لواحد المرحله اخرى اللي ممكن اللي هي كنعملوهم في لي ساشي دو ستيريليزاسيون. هادو سي لي ساشي سبيسيو فيهم جميع يعني اش كيسميوهم الحاج فوالا، كيكون فيهم على حسب لي بيتي انسترومون لي غران انسترومون. الوغ هادشي كلشي هو اللي كيتعمل في لوتوكلاف. هاد لوتوكلاف هذا هو لو ستيريليزاتور اوت بويسانس كلاس بي، هو اللي كيحيد جميع الجراثيم. عنده واحد لو بروغرام كيدار لمده 45 ساعه 45 دقيقه عفوا 45 دقيقه كيمشي جميع الجراثيم كتحيد كلشي، الميكروبات ما عندناش مشاكل، خالي من جميع لي ميكروب. يعني سي ان ماتيريال اون فوا تيخرج من لوتوكلاف سي ان ماتيريال بري ا اوتيليزي، جاهز للاستعمال فم اي انسان. فوالا دونك هادشي هادو هما المراحل اللي هي مهمه. كيخدم بلو ديستيلي، ولا بد الا ما كانش لو ديستيلي ما كيخدمش، لان كاين بزاف اللي كيبغيو يخدموا بالماء العادي. لو ديستيلي هي اللي كتساعد على التعقيم، فهمتي؟ مهمه هذا وهذا سكون ابل لو ديستيلاتور، هو اللي كيخرج لنا لو ديستيلي اللي كنستعملوها في لوتوكلاف. فوالا من التعقيم كنمشيو ديريكتومون لي تيغوار اللي كاينين في لا سال دو سوان. دابا بغينا نهضروا على التعقيم ديال لو فوتاي. عنده واحد الطريقه ديال التعقيم ديالو، وكاد هاد طريقه التعقيم لاسيستونت كتقوم بها في كل مرحله ما بين كل مريض كنقوموا بها، فهمتيني؟ هذا السائل اللي كيتستعمل بور لا ديزانفيكسيون ديال تو لي كانو ديال لو فوتاي. داكوغ Regardez comment on fait. Il y a un dosage, le dosage 30 ml, un dosage de 30 ml d'eau où il désinfecte tous les
tous les canaux, d'accord. دونك هذه هي الاولى العمليه اللي كتقوم بها هي لا ديزانفيكسيون ديال لي كانو، حيت هنا لاسبيراسيون كدار ديال تو لا بوش اونتيير، يعني كان دم ولا كان اي جراثيم كلشي كيدوز هنايا. من بعد كاين سكون ابيل لي ديزانفيكسيون دو سيرفاس، هذا كاع لي سيرفاس ديال لو فوتوي اللي حنا كنقيسوا فيهم كاطباء ملي تنكونوا خدامين ولا لاسيستونت هي كتقوم بهم. دونك ريغاردي توت كدوز كلها كيدوز هنايا. الا لاحظتوا معايا كتشوفوا واحد الغطاء هنايا، c'est ce qu'on appelle le papier cellophane, d'accord. هذا le papier il est très important. هذا il nous aide beaucoup في الوقايه ديال كان كيوقي بزاف من لي زانفيكسيون اي تو، وكيساعدنا حتى هو باش اننا نحافظوا على الفوتوي ديالنا انه ما تيتقاش بزاف ديال المواد، لان المواد باش كنخدموا كتخلي واحد لي تراس ان بو بارفوا نوار اللي كيقدر المريض ملي كيجيو كيشوفها كيسحبوا انه هذاك راه وسخ، alors que là c'est juste des produits avec quoi on travaille et ça donne une mauvaise image le fauteuil, ou en même temps c'est une mauvaise image pour le médecin, alors qu'il vaut mieux protéger tout, on est tranquille, on garde toutes les choses bien. الوغ كاين واحد الاسنان اللي هي السفليين، الضروس السفليين لا 46 لا 47 كنا حيدنا لهم في الحصه الماضيه التسوس، داكوغ السوسه حيدنا لهم، ودابا اليوم ان شاء الله غادي نعملوا لهم العماره ديفينيتيف، داكوغ اللي هي لو كومبوزيت، داكوغ عماره دابا الحمد لله في هاد السنوات الاخيره لو كومبوزيت لقى واحد الاهميه كبيره، لانه قبل كانوا الناس تيعمروا بلا مالغام كما تيقولوا ديك العماره الكحله، دونك لامالغام ما بقاش تتعمر بزاف دو ا بوكو دو العوامل بزاف اللي ظهرت نتائج سلبيه في الكوز بوكو دو شوز، يعني لي كونسيريجين فيها واحد الماده اللي هي كونسيريجين، داكوغ لو ميركور اللي ا باز دو ميركور داك لامالغام. دونك دابا في هذه السنوات الاخيره كنعمروا اكثريه بلو كومبوزيت، سي اون تري بون ريزين، يعني سي ان ماتيريو كي تري تري بيان بالنسبه للعماره ديال السنان. فوالا كتعد كتحس بالعده مزيانه، تو فا بيان، كتحس براسك مزيان، تري بيان، بصحه وراحه ولدي. tu peux manger dessus tout de suite، كاينش اشكال، دابا تقدر تاكل عليهم سور بلاص، صافا ولدي. فوالا الي الله يعاونك، سلم على باباك، سلامه. داك المركز ديال طب الاسنان فيه بزاف ديال الاقسام، كاين الشروط ديالو واهميه يعني اهم الشروط ديالو هي تكون بعد المهنيه عند طبيب الاسنان. مهنيه طبيب الاسنان معناها انه خصو يخدم بكونسيونس، بضمير مهني، يعني يعرف راسو انه خصو هذاك المركز ما خصنيش نحلو بليزوتياج او بماتيريال عادي. اليوم الحمد لله تطورات الامور، انا كنهضر على مركز دابا طب الاسنان حاليا في 2018 اشنو خاصو يكون عنده، يعني ولاو من الضروريات، واخا التكلفه ولات كبيره ديالهم، ولكن ولات من الضروريات انه طبيب الاسنان ما يمكنش يفتح هذاك المركز الا ما كانش عنده داك لي زوتي. الوغ بيان سور راه حنا كيف ما لاحظتوا لو سونتر الي دوتي ديال دو سال دو سوان وداكشي، مراكز الاسنان طب الاسنان ولا بد عندنا واحد العلاقه وطيده مع تقنيين ديال الاسنان، لي لابوغاتوار دو بروتيز، ولا بد ان سونتر ما يمكنلوش يتعامل غير مع لابوغاتوار واحد اخر، ولا بد هي واحد، ولا بد واحد جوج ولا ثلاثه. علاش؟ لانه اليوم مع التقنيات الجديده كيف ما هضرنا انه عندنا لابوغاتوار اللي كنخدم معاه، مثلا كنخدموا معاه غير لي كورون سور ان بلان، غير ديال الزرع الاسنان لي كورون اللي كنركبوهم فوق لي زامبلون مع التقنيات الجديده. لابوغاتوار اللي كنخدموا معاه غير مثلا لي زالينيور، لي غوتيير ديال ليستيتيك، لي غوتيير دو بلانشيمون، لي غوتيير ديال هذا، اي دوطخ لابوغاتوار كنخدموا معاهم تو سكي ابارياج تركيب الاسنان، دوك لي زابارياج موبيل، دوك لي كومبلي الفم الكامل ديال الاسنان بالنسبه للناس الكبار وداكشي، اي بيان سور لو فيكس تركيب الاسنان، يعني بوكو د لابوغاتوار كنخدموا معاهم. هادو هما العلاقه عندهم وطيده مع طبيب الاسنان. Donc d'abord, on a la conception, donc on va concevoir donc à partir de la canine. Donc هادو كلهم غادي نديرهم en zircone. وهاد les deux يديروا en zircone. Où tu fais attention pour ce plan de le point de contact, d'accord. Donc c'est une empreinte numérique. Donc بلاص ما القياس اللي كان كيجينا مانيوال
داكور. دابا كاين ان سكانير كيكون في العياده، كتشد الطبيب كيشد هذاك لو سكانير وكيصيفطو لنا بار ميل. ملي كيوصل بار ميل كيمكننا نخدموا عليه بحال كنخدموا اونبوش، بحال كنخدموا في قلب الفم. ودابا كاع هاد التقنيات الجداد الانفورماتيك وكلشي ساعدنا بزاف وإلا ريفوليسيوني المهنه ديالنا، وولينا كيمكن لينا نخدموا باسرع وقت وبواحد لا بريسيزيون اللي ما كيمكنلكش تصورها، وحسن لينا هادوك لي زوتي باش كنوصلوا داك الارتيستيك ديالنا كيمكن له دابا يولي بلو فاسيل باسكو عندنا دي زوتي انفورماتيك ماشي دوك لي زوتي بيديك وهادي اي اون دي ريفيرونس سيونتيفيك مصوبين ناضيين لو ميدسان عارفوهم وحنا عارفينهم. ومني كتوصلنا دابا هذا الموديل هذا مني كيوصل مني كنصوبوا هذيك لا كونسيبسيون كذا كنصيفطوها حينا ديك الساعات بار ميل كتوصل لعند الدونتيست، والدونتيست حتى هو كيعطي الراي ديالو كيفاليدي واش هذيك الخدمه مناسبه ولا ما مناسباش. فهمتيني شوز كي يافي با افون. شحال هادي كنا كنخدموا الخدمه كنصيفطوها ليه عاد على سوربريز كذا، مي لا كيساعدك حتى هو في لا كونسيبسيون، حتى هو كيمكن له يساعدك في لا كونسيبسيون، كيقول لك هذه مزيانه هذه نقص منها هذه دير لا دير لا. سا سي اون ريفوليسيون جوستومون هنا باش كنشوفوا واتساب باغ اكزومبل ولا دي فيديو بار واتساب. دونك ما بقاش عندنا علاش نديبلاصاو الكابيني ونوصلوا هذه. دونك هاد التقنيات هادو جديده راه مكنونا من واحد لا ريفوليسيون، مساله اللي ما عمرنا حلمنا بها انه دابا لومبرانت ولات كتخاد في باريس وكتخدم عندنا هنايا وكتمشي. دونك وان واي سا سي كيلكو شوز ديكستراوردينير. ان كابيني دونتير كيكون فيه تقريبا غير ان فوتوي واحد. ان سونتر تيكونوا فيه بلوس دو ان فوتوي. هذا هو لا ديفيرونس ما بين كابيني تقريبا وما بين ان سونتر. والمصحه خلاص راه مصحه سيت اون كلينيك كيكونوا فيها عده بوكو دو فوتوي دونتير وكيكونوا فيها اطباء كثار. فهمتي السونتر دونتير كيقدر يكون فيه غير طبيب واحد كيخدم جميع مختص عنده اختصاصات ديالو، كيخدم جميع الاختصاصات ديالو، كيخدم راسو ولا كيكون ان كولابوراسيون مع شي طبيب اخر. لاباس كلشي مزيان الحمد لله. Alors je suis passée aujourd'hui voir avec le cas معاك. Avec si on pourrait voir rapidement parce qu'on a fait beaucoup d'empreintes, on a refait beaucoup de choses. Il vaut mieux qu'on revienne. نضطروا انه شحال من مره طبيب الاسنان انه يجي عند صانع الاسنان سور بلاس في لو لابوغاتوار باش كيشوف عنده في لو سيستيم. لان دابا اليوم كنخدموا سورتو لي زيركون لي كا ديال هاد السيرامو سيراميك، يعني ماشي ما فيهاش الميتال، يعني ما كاينش لو ميتال سي لا سيرامو سيراميك. كنضطر انه لو ميدسان بصفه عامه وانا شخصيا تنجي عنده باش كنشوف سور بلاس. شي مرات تيقول لي راه كاينه واحد التيراج، كاين دي بروبليم في لي زومبرينت، كاين مشاكل في العبار كما تيقولوا في هذه الحاله وداك الشيء بحال هذه الحاله. الوغ قلت له انا ما يمكنش، انا ما بانتش ليا كيفاش. دونك جيت افيكتيفمون لقيتها كاينه واضحه، ولكن تبارك الله عليهم حاولوا انه يقدوها وصيفطوها لينا. دابا اون با بروندر اون امبرينت دو بوزيسيون ان شاء الله ربي غادي يسهل وكلشي دوز امور بخير. هادشي اللي هو الكا البروبليم اللي هو هاد لو تيراج اللي كاين هنا كان او نيفو دو امبرينت. دونك ما باليش انا كون جي بري لامبرينت يا با دو بروبليم. دونك وقالت لي لاسيستونت ديالك انه يافي ميم اون بول ايسي ولا كيف. فوالا كان واحد البول هنا في لا ليميت حنا ديجاجيناها وخدمنا عليها. De toute façon هو لو كان سو بيسي. Qu'est-ce qui se passe avec la surocclusion qu'il y avait في la coquille? J'ai essayé un petit peu de vous mettre les points. Est-ce que vous l'avez corrigé? لا bien sûr حيدنا ديك لوكليزيون اللي كاينه. De toute façon ناخذوا امبرينت دو بوزيسيون دابا. داكور. دونك سي ناخذ امبرينت دو بوزيسيون. فوالا كيما كتشوفي الحاله هي هنا في بيسي. دونك هنا كيبان هذا التيراج هذا خدمناها بلا اونتاغونيست حيت ما عندناش فريمون ما عندناش لوكليزيون كي اكزاكت. الدور ديالنا والعلاقه ديالنا مع اطباء الاسنان هو دور تكميلي. حنا كنكملوا واحد العمل كيقوم به طبيب الاسنان، كيصيفطنا واحد المقياس اللي عندنا لابوغاتوار حنا كنخدموا عليه، كنخدموا على موديل اون بلاطر. اون بلاطر ما كيعطيكش ديما المعايير اللي خصك تخدم عليها. دونك كنحتاجوا ديما التواصل بيننا وبين طبيب الاسنان، ديما خصك يكون واحد التواصل دائم، خصك تكون علاقه بيان سور وطيده. علاش؟ حيت كاينين دي كا اللي كيما قلت لك في الاول موديل ما كيعطيكش واحد بريسيزيون.
دابا كاين الحمد لله وسائل التواصل، كاين ترسل ليا صور، نرسل ليها صور، وبعد خطرات كي اقتضى الحال كتديبلاصي عندي او كنديبلاصي حتى عند انا الكابين كنشوف الباسون سور فوتاي. دونك كوم اون ديسكوتي دابا خصني ناخذ امبرينت اون بوزيسيون ياك لا كولور. Là, donc c'est A1. Ça fait, c'est bon, d'accord, voilà. Maintenant, une photo A, là je prendrai une photo en bouche, ça fait sans problème, d'accord. Pas de cire d'occlusion, on n'a pas besoin. Bien sûr, on va s'enlever une cire d'occlusion, comme ça là je la prends en position aussi. Ça fait très bien, voilà, ça fait cette course, j'ai validé au cabinet. À la prochaine, au revoir. وكاين علاقه عاوتاني مع السيرفيس دو راديولوجي مع لو راديولوج، ولا بد خص تكون عندنا واحد العلاقه وطيده، لان حنا كنحتاجوا شي مرات من غير لا راديو فيزيوغرافي لا ار في جي كنحتاجوا دوطخ راديو. مثلا في زرع الاسنان كنحتاجوا لي دونتا سكانير، كنحتاجوا لي راديو بانوراميك بالنسبه مثلا التحيه ديال دروس العقل، بالنسبه لهذا يعني لو سونتر دو راديولوجي حنا معاه اون كومونيكاسيون ديما اتروات كيف ما تيقولوا. هذا سي دونتا سكانير، دونك سي ليكزامان تيورينا السنان بواحد الطريقه تري بريسيز، تشوفها في كل مليمتر. بحال هاد السنه اللي بغينا نشوفوا عند هاد السيده هادي ناقصها واحد السنه هنايا، دونك تنقدروا نشوفوا هنا بان العظم ناقص بزاف، عندها لا اوتور قليله، وعندها زائدا على هاد الشيء واحد لا رياكسيون في السينوس ديالها، عندها واحد لا سينوزيت هنايا، وهاد لا سينوزيت سيغمون جايه من السنان، حيت الا جينا نشوفوا مزيان هنايا تنشوفوا هنا العظم مابقاش كاع عندها العظم، وكاع واقيلا تكون عندها التخيبه هنايا، وهذه تتخلي واحد لا كومونيكاسيون بين السنه والسينوس، وصافي واحد السينوزيت. دونك هاد السيده هادي في هاد لا زون ديال هاد السنه اللي بغينا نعملوا لها هنايا تقريبا، دونك هادي في هاد لا زون من السنه نمره لا كوب، ماشي نمره 21 نمره 31. حنا بلا جينا لهنايا دي نشوفوها من نمره 21 و 31، هنا فين ما كاينش هاد السنه العظم ناقص بزاف. هادي لا مولير لا نيميرو 16 17. ناقص بزاف. Je vous félicite parce que je reçois un très bon compte rendu. Du fond du cœur, je le dis. Merci beaucoup docteur. Barakallah fik. Très bonne journée. Au revoir. Au revoir. مثال شوف هادشي، انا تعمل الكونت روندو ديالي، والكونت روندو ديالي هو تنعطيو للاطباء باش يقدروا هما يداويو يعالجوا لي باسيون ديالهم. Je dicte les comptes rendus et ensuite la secrétaire l'étape, je les signe et on remet tout ça à nos confrères médecins. خصهم يعرفوا انه راه كاين واحد لو سويفي، يعني مريض كيجي عندك راه كاين واحد لو سويفي ميديكال اللي خصك ديرو، اللي هو قبل ما تشرع تحط فيه يديك، خص واحد لو سويفي ميديكال، واحد لو بلان دو تريتمون، واحد لو دياغنوستيك، واحد لو بلان دو تريتمون عاد كنشرعوا نخدموا. هذاك لو دياغنوستيك بلان تريتمون فيه كاع هادشي اللي كنهضروا عليه، لي راديو، فيه الطبيب المختص، فيه بزاف ديال الحوايج، وهادشي كله راه ولا بد ما يمكنناش نستغناو عليه في الخدمه ديالنا. دونك هادو هما من ضمن الحوايج اللي كيكون واحد العلاقه خارجيه ديال مركز طب الاسنان مع دوطخ تكنيسيان ولا دوطخ لابوراتوار ولا دوطخ سيرفيس دو راديولوجي. فوالا مادام كيف ما هضرنا دابا من حيدنا الاورام تحيد هذاك الشيء كامل، اون فا فيغ واحد لو بتي كونترول، غندير واحد لا راديو بانوراميك باش نكونوا ترانكيل. داكوغ دونك كوم سا جو في فوار كلشي واش الحمد لله لو فوكس انفيكسي تحيد ولا لا. داكوغ مدام، دونك هي هادي ديريه ليا مدام في اقرب وقت، وميعادنا الاسبوع الجاي باذن الله تجيبي ليا لا راديو معك وتجي ان شاء الله. صافا مدام؟ تري بيان. انا مدام عانك الله يعاونك، او بليزير. شوف مع لاسيستونت متسالي لا راديو ديالك ديرها اجي عندي صافي. لا زينب تي لو دون ان رونديفو. الي الله يعاونك مدام. سلامه. ونيلا دخلنا من هذا اول حاجه هو لو فوتوي دونتير، كيكون فيه جميع الاجهزه المخصصه اللي كتكون فيهم ان كاميرا انترابوكال، كتكون فيهم لا ار في جي نيميريك اللي هي من الضروريات اليوم اللي اصبح طبيب الاسنان ما يقدرش يستغنى عليها، لانه في جميع لي سوان ديالو كو سوا في تسوس الاسنان، كو سوا ملي كنبغيو نقتلوا العصب اللي هو العرق كيف ما كنقولوا بالدارجه، ولا بد ثم مؤكد هذه بصفه يعني باش كنكملوا حنايا الخدمه ديالنا. راه كاين شي حوايج ما كنقدروش نشوفوهم في لابوش، يعني ولا بد كنستعانوا بلا راديو فيزيوغرافي اللي هي لا راديو نيميريك. الوغ كوم كيفاش ما شرحت لكم، هذا لو كابتور نيميريك كان اون لانترودوي في لابوش ديال لو باسيون في لا بارتي اللي بغينا حنايا نعملوها، كو سوا في الفك السفلي ولا في الفك العلوي كنعملوه، ولكن ما يمكنلوش لا راديو تنجح الا ما كانش هاد لا راديو ديجيتال اللي هي اللي كتخرج لينا ليماج. هنا اون لا كالكول على حسب لو دوغري دو ريون اكس اللي بغيناهم، وحتى ناخذوا بها لا راديو كتخرج ديريكتومون على مينوت على سكوند عندي في لو بي سي، يعني سي فيزوال كما تيقولوا اونلاين. فوالا
اونلاين كتبان و تو سويت لو ميدسان عاونتنا هذه لا في لو طون ولا في الوقت ولا في يعني لو دياغنوستيك ديالنا حنا كطبيب الاسنان كان تو سويت كنعرف راسي اشنو داير اشنو عندي اشنو المشكل اللي عندي باش نصلحو وباش نعالجو فوالا. دونك هذا هو لا ريفولوسيون كما تيقولوا ديال طب الاسنان، هو لا راديو فيزيوغرافي نيميريك اللي هي من اهم لي راديو دابا اللي ولاو خصهم يكونوا ولا بد في مركز طب الاسنان. وبيان سور كاينين حوايج اخرين اللي هما ماتيريال مهمين من غير لو فوتوي دونتير اللي هو كيكون اكسيسيبل تو الموند. كاين اقسام عده اللي هي منها تيكون يعني طب الاسنان فيه بزاف ديال الحوايج. كاين التسوس الاسنان، تسوس الاسنان فيه قتل العصب، وإلا وصلنا لقتل العصب كاين تقنيات جديده اللي ولات اليوم اللي هو سكون ابل لو سيستيم دوندو ميكانيزي. هذا لو سيستيم دوندو ميكانيزي il est très important بحال هذا الشكل هذا. دونك c'est un système endo rotatif, d'accord, c'est un système endo rotatif. علاش كانت التقنيه اللي هي مانويال قبل، ولكن دابا حاليا هذه هما التقنيات الجديده اللي ولينا كنستعملوهم. هادو هما التقنيات الجديده. كيف ما تحدثنا التقنيه القديمه كان فيها يعني لي ليم ديالها اش كيوقع لهم ال سو فراكتور. علاش؟ حيت ما كايناش واحد لا فليكسيبيليتي مي كتكون خدام مانيوالمون، ما كايناش واحد لا فليكسيبيليتي، لان الجذوره نتوما كيف ما عارفين انه لاناتومي ديال السنه فهي الجذوره ديالها او فون لتحت في يعني في لابيكس كيف ما تيقولوا كاين واحد لا روتاسيون. الوغ هذيك لا روتاسيون التقنيه ديال القديمه ما كتخليناش اننا نوصلوا حتى للبو، داكور. باغ كونطخ التقنيه الجديده لو سيستيم لي روتاتيف كونستون افيك اون فيتيس لونت كيخلينا انه هاد لي ليم كيتعاملوا مع الجدر بواحد لا فليكسيبيليتي امبرسيونونت فوالا. او اوتر شوز كيخلينا اون بريسيزيون، كيخلينا اون ديزانفيكسيون توتال، يعني معناتها الجدر تيتنقى مزيان ماشي بحال التقنيه ديال المانيوال. والتقنيه ديال المانيوال فهي شويه لونت كيف ما كيقولوا. الطبيب الاسنان خصو يخدم فيها 3 ولا 4 ديال الحصص. هذه حصه وحده كيجي عندك لو باسيون كتنيطوايي كتعمر العرق كتسالي السنه كتفضيها في اون سول سيونس فوالا. هذا هو الفرق ما بين لو سيستيم اندو ميكانيزي ديال اليوم ولو سيستيم القديم فوالا. سورتو سي لا رابيديتي لا بريسيزيون فوالا في لو ترافاي فوالا. الوغ بيان سور كان تحطوا على تسوس الاسنان يعني ما كيكونش واصل قتل العرق كيف ما تيقولوا العصب. الوغ ان تريتمون كانالير تيكون ان تريتمون سامبل دو كاري. الوغ هادو سي لي لامب دو فوتوبوليميريزاسيون، هادو هما اللي تيعاونونا باش تنستعملوا باش تنعمروا لو اون كومبوزيت ميتا السوسه تنحيدوا ليها السوسه تنعمروها. الوغ هادي لا لامب من الضروريات اللي كتعاوننا باش اننا كان يعني اون سواني لا دون وتنعمروها بلو كومبوزيت. يعني كيف ما اليوم تيهضروا العماره البيضاء فوالا لي تري استيتيك سي لو كومبوزيت اخر ما كاين دابا واللي كنستعملوه صافي دي زاني اللي حنا كنستعملوه وجميع اطباء الاسنان كيستعملوه وعطى نتائج مزيانه واستيتيكمون سي بون، ولكن ما يمكنلوش يستعمل الا عن طريق لا لامب دو فوتوبوليميريزاسيون. بيان سور كاين تقنيات اخرين اللي حنا هضرنا عليهم في الحصص الماضيه اللي هو لو ميكروموتور تيكون ولا بد من ضروري ديال لي زامبلون. الا كان طبيب مختص بيان سور في المركز كنهضر، الا كان طبيب مختص وكيقوم بزرع الاسنان فلا بد الميكروموتور خاصو يكون. بالنسبه لو لازير حتى هو راه حنا هضرنا عليه من التقنيات الجديده اللي خاصها تكون حتى هي في المركز دابا كتساعد على جراحه اللثه بدون بلا كيف ما تيقولوا بلا دم فوالا. هذه من احدث التقنيات دابا. قبل كنتي كدير دي شيروجي وكيكون الدم ديال دي زيموراجي كيكون الدم ولا بد، لان البشر هذا كتحل اللثه كتحل هذا باش كتحيد ضرس العقل مثلا. اجوردي افيك لو لازير الحمد لله اون اريف ا ستوبي دي زيموراجي اون اريف ا فير دي تريتمون بلا ما يكون حتى شي دم فيهم، وهذه راه من احدث التكنولوجيا الحمد لله اللي وصلنا ليها. دونك كنظن انه مركز الاسنان ولا بد اليوم هادو تقنيات اللي خصهم يكونوا في العياده كيساعدوا على لو كونفور الطبيب، وكنقدروا نلبيو بهم من الرغبات ديال الناس كاملين، حيت فيها حتى لو كوتي استيتيك. هذاك واحد الملف حتى هو كبير حتى هو من بعد ان شاء الله دابا نتحدثوا عليه. فيه جراحه اللثه، فيه سكون ابل لا ديبيغمونطاسيون، فيه سكون ابل لي بلانشيمون حتى هما كيداروا دابا اليوم او لازير تبييض الاسنان وداكشي كامل. دونك الحمد لله اليوم مركز الاسنان ولا بد هادشي اللي وريت لكم خاصو يكون في شاك بوكس، يعني في شاك سال دو سوان. هاد لا سال دو سوان خاصها تكون كومبليت. الا كان ان سونتر دوتي ديال 2 سال دو سوان
سوان خاصو يكونوا فيه لي دو لا ميم شوز. دونك الا ما كانش هذا الشيء راه ما يمكنش طبيب الاسنان يخدم بها يعني يكون عنده واحد الخدمه يعني شنو نقول لك تقنيه وبريسيزيون بزاف ديال الحوايج، واحد لو كونفور، ويعني حتى هو كيبين الخدمه ديالو. يعني هاد التقنيه تعاونونا حنا كطبيب الاسنان، يعني نوزون فالوريزي حنا كاطباء الاسنان، والحمد لله رضينا بهم حتى لي باسيون. يعني اليوم الناس كتقلب على التقنيات الجديده والحمد لله، وبهاد التقنيات هادو وصلنا لدي ريزولتا تري افيك لي باسيون.